هواي ناس دخلوا لي على الخاص كاتبين انه السعال مو زين بداية الحمل. زين اوكي، يعني شو اسوي؟ حتى دوا ما اقدر اخذ، شو اسوي يعني؟ تقولوا لي شربي عسل، شربي مي وعسل وحطي ليمون وما ادري شنو، بس دا اشرب احس انه يصير اكثر. وبالقوة انا ما احب العسل، ما طيقه، بس مع ذلك دا اشرب وما دا يتحسن. شو اسوي؟ وصار لي تقريبا اسبوع اقح يعني مو قحة عادية، لا 24 ساعة. فما ادري يعني احد عنده علاج فعال طبيعي الحقوني بيه. ولا حد يكتب لي عسل. اوكي يعني هم قريت انه العسل زين وما ادري شنو، بس شو دا اشربه يعني مرتين 3 شربته، القحة ما توقف ورا ما شربته. المهم حتى ما نطول على موضوع القحة، كتبولي اكثر شي فعال انتم جربيه لما عندكم قحة وهاي، لانه كافي عاد تعبت. سياماند كان دا يشتري جواريب وانا انتظرته هنا. ها اشتريت؟ اشتريت كم وحدة؟ بشر. اشتريت 4 دستات، كل دستة فيه 5 جوارب. يعني كم وحدة؟ 4 في 5 20. طبعا سياماند هالإنسان هذا مدمن جواريب. قولي لهم ليش تشتري قد جواريب؟ لأني أنت بتلبسي لي جواربي. بس يعني والله بدون مبالغة كل ما نطلع نشتري ملابس يشتري ما ادري كم باكيت شو اسمه جواريب. شنو؟ ليش؟ شنو ليش؟ شو السبب؟ مشان شو؟ لأني أنت بتلبسي لي اياهم بتضيعيهم، تشلحيهم تكبيهم. يعني 3/4 الجواريب الموجودين بالبيت كلهم فردة فردة بيضة مع فردة سوداء. فردة بتضحكي؟ صار فلتر عليك. باوع عنا بضل شوي. واو. حبيبي ليش نطالع برا؟ احكي لنا. مقلعتيني مشان ادخن برا. خابصته، صار لي من صرت حامل لحد الان اطلع برا دخن. خليته يدخل الدنيا باردة ثلج، بس لانه الريحة لا تطاق. مبسوطة يعني؟